هو ايه فرق السيسي عن ابراهيم عيسى في الكلام الفارغ ده؟ واحد بيقول لك انسى مذبحة بحر البقر، انسوها يا جماعة. محدش يتكلم عن الولاد اللي اتقتلوا، الطيران الإسرائيلي المجرم، محدش يتكلم عن المجازر والمذابح والدماء ولا العائلات محدش يتكلم عن ده. ايه المشكلة؟ ما تنسوا. طب انت يا استاذ ابراهيم عايزنا ننسى ليه؟ انت عايز المصريين ينسوا ليه؟ لان حماس عملت. يا عم سيبك من حماس. 7 اكتوبر ملعون. يا عم سيبك من 7 اكتوبر. يا عم سيبك من طوفان الاقصى. انا بتكلم عن مصر دلوقتي، ماليش علاقة بحماس. انا عايز مصر دلوقتي. اسرائيل ارتكبت مجزرة في حق الشعب المصري ولا لا؟ المفترض المصريين ينسوا المجزرة دي بأمارة ايه؟ بأمارة ان ابراهيم عيسى عايز كده. طب ما يروح ابراهيم عيسى يذهب الى الجحيم او لقعر صفيحة القمامة. ما الذي يعني الشعب المصري في آراء ابراهيم عيسى؟ يا جماعة هو انتوا بتحاولوا مش تغيروا عقيدة، لا، انتوا بتحاولوا تفسدوا فطرة الشعب المصري. والله فعلا الشعب المصري مولود عارف مين العدو ومين الصديق. الشعب المصري مولود عارف مين اللي ارتكب مذبحة بحر البقر ومين اللي قتل ولادنا في سينا في 67. الشعب المصري عارف ده. والله لو ابراهيم عيسى وعبد الفتاح السيسي وقطيع الحظيرة كله طلعوا عشان يحاولوا يخنزروا الشعب المصري في فطرته، انا مش بكلمك هنا عن عقيدته ولا ايديولوجيته، لا دي فطرة الولد الطفل في مصر بيتولد بيها. عارف ان الخطر عليه اسرائيل، عارف ان العدو الاول لمصر اسرائيل،